اللهم صل وسلم وبارك على محمد عليه الصلاة والسلام. مرحبا بكم في نهار اليوم في فيديو جديد مع احلى سيجار. سمحوا لي بك طولت عليكم، الله غالب، كل ما نشوف الدعم ناقص صح نفشل. ماذا بكم البنات دعمونا بزاف وبارطاجوا مع خياتكم. هذه هي. المهم نعاودوا نرجعوا للفيديو. الفيديو تاعنا واش فيه؟ فيه 250 غرام مارغرين، عندنا كيله ناقصه ما تكونش معمره تاع السكر الرطب، عندي رشه نتاع الملح، وعندي حبه بيض كاملة وصفار. العجينة تاع نهار اليوم البنات بزاف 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 طرية وبزاف بنينه. صافي واش راح نقول لكم، سعفوها البنات، سعفوها سعفوها. يعني هاي اللي كان يعني عن تجربه كي خدمتها مع شوية قلاق تاع الاختبارات تاع الاولاد، قري دراري، راكم تعرفوا كيفاش اللي كيما انا راه يتحس. والله غير كسرت شحال من حبه البنات صراحة. المهم بعد ما طلعت ال mélange نتاعي حطيت رشه خفيفة نتاع الخميره، رشه نتاع الملح، la vanille والمايزينا، ندخلهم في بعضهم شوية برك، ومن بعد نستعمل اليد. الفرينة تاعي كنت غربلتها هنا مليحة، يعني كي تغربلوا النواشف البنات. هنا نحط الفرينة تاعي ونبقى نطم حتى نتحصل على عجينه تكون طرية مليح. هنا كاينه حاجة اللي حبيت نقول لكم عليها، ماذا بكم كي تكونوا تحركوا في الفرينة ولا تطموا في الفرينة، حاولوا انكم تمسوها من اليد الاخرى باش تعرفوا est-ce que الفرينة تاعكم ولا العجينة نتاعكم كملت، يعني ما تحتاجش الفرينة ولا لا. هذه هي. هنا يعني وضحت. نشعل الكوشة تاعي ونخليها تسخن، ونحكم العجينة تاعي نكسلها مليح بعض مليمترات، نساوي الاطراف ولا نحيهم باش تجيني الخدمة سهلة ونقيه. هادو هما les cigares البنات، ولا يعني صابلي كامل كي تخدمي خدمة نقية ماشي راح تتعبي. نحكم les moules تاعي تاع les cigares، ونبدا نطراسي. هنا البنات كي تكونوا تخدموا ولا تبداو تعمروا les moules تاعكم، حاولوا انكم تخلوا نصف سنتيم على الجهتين. علاش؟ كي يطيبوا البنات راح يشدوا روحهم شوية، وكي تكوني ديمولي فيهم راح يتنحاو بكل سهولة. ان شاء الله بك تكونوا فهمتوني. هي يعني شوفوا البنات الفيديو راه موضح نفسه، ما كاين حتى توضيح واحد اخر، ماشي حاجة اللي زعما واعرة ولا ساهل. البنات الخدمة نتاعو بزاف سهلة وبزاف بنين. هذا الوصفة نتاع نهار اليوم بزاف بنينه وهشيشه لدرجة ما تتصوروش. ان شاء الله برك تجربوا وتبعثوا لي التطبيقات نتاعكم ونشوفها ككل مرة. البنات الوفيات اللي راكم كل خطره تخدموا وتبعثوا لي نشوف، يعني والله غير تبارك الله عليكم. والبنات باش ما نساوش يدخلوا معنا جديد نقول لكم مرحبا والف مرحبا. ما تنساوش تفعيل برك الجرس ليصلكم كل جديد فضلا وليس امرا، وتبارطاجيو هذا الفيديو ان شاء الله مع خياتكم. كل ما يكون الدعم مليح كل ما نتحفز ونزيد نحط لكم فيديوهات اكثر واكثر. هذه هي. نعاودو نرجعوا الفيديو نتاعنا بعد ما لصقناه الاطراف. يعني كي تكوني تخدمي العجينة نتاعك التحتانيه غلقيها مليح وساوي بيدك باش السيجار تاعك ما يجيش خشين كيما راهي واضحة هنايا. ونقطعوا هذوك الزوائد كما قلت لك، نصف سنتيم منا ونصف سنتيم منا. الضغطي وكي تحطيها في السنيوه حطيها على الجهة اللي كنتي غلقتيها. اسهل من هذه الوصفة جاب لي ربي ما كاش. هذه هي. هنا خدمت نصف الكمية، هاي لك شحال خرجت لي الله يبارك. العجينة تاع نهار اليوم تخرج لك خير وبركة البنات. هذه نصف الكمية برك. حاجة البنات واحدة اخرى، les cigares تاعكم كي يطيبوا ان شاء الله خليهم يبردوا تماما، يبردوا لازم يبردوا مليح، وكي تكوني ديمولي فيهم غير بالعقل. هنا للامانة كسرت زوج حبات ولا ثلاثة والله ما شفيت، مع parce que هنا راني نخدم و même temps نحفظ لبنتي. هنا حاجة لي يعني استغربت فيها، النوعية تاع الشوكولا هذه البيضاء ولات كارثة. كنت نخدم بها ça fait des années نخدم بها، ما عيتنيش كيما الخطرة هذه. يعني ماشي حننصحكم بها ابدا. بعكسها الشوكولا بالحليب هذيك خير، لكن البيضة هذه ما فهمتش ولا pourtant نوعية واحدة. المهم نعاودو نرجعوا للحشو نتاعنا. الحشو نتاعنا واش فيه؟ هنا كانت عندي كمية تاع مكسرات، من كل حاجة شوية، من كل حاجة شوية. حمصتهم تحماص خفيف برك، عكس الكاوكاو اللي حمصته شوية زيادة، ورحيتهم كامل شوية تحت المتوسط. وعندي كمية نتاع القطايف محمصه من قبل، يعني صراحة شريتهم هكاك القطايف محمصين. وشنو العبار ما نقدرش نعطيكم، على حساب les cigares نتاعكم واش تحتاجوا. نطمو ب chocolat à tartiner ولا اي نوع تاع الشوكولا عندكم، ونعمرو les cigares نتاعنا. حطي صبعك من تحت اختي العزيزة باش هذاك الحشو ما يسيحش. وشنو الحشو تاعك يكون شوية خفيف، وعمري كيما راهو واضح. احنا ما راناش حابين ناكلو غير العجين وحده، يعني ماذا بينا الحشو يكون مليح ويعطيك واحد البنه يا اختي العزيزة، صدقيني من اروع ما يكون. وهذيك القرمشه تاع المكسرات ونتاع القطايف حاجة علامة. هنا كما قلت لكم البنات الشوكولا هذه ولا غير تعبتني وقلقتني كذلك. بعد ما ذوبتها على حمام مائي زدت لها كمية قليله نتاع الزيت. هو في كل علبة عندنا ملعقة نتاع زيت حتى ملعقتين، يعني حتى تخفف لك شوية، حتى وزدت بصح ما درنا والو. المهم بعد ما خليتهم ينشفوا جيت les cigares تاعي بعد ما نشفوا كان عندي ملون دوك تشوفوه، يعني ان شاء الله باك المقطع ما يكونش راح. هنا اللي هذا الملون الغبرة مع السائل تاعو خلطتهم في زوج، وكنت لونت هذاك الجوز اللي عندي راهي واضحة. الملون اللي درته هو blanc doré، هذه هي النوعية الحمد لله ما راحليش بزاف، يعطي لك واحد اللمعان بزاف هايل. هنا اللي حبت دير الجوز دير، اللي حبت دير هذو les motifs دير، يعني كل وحده وش حبت، كل وحده والذوق نتاعها. لصقت انا حبه نتاع الجوز بكمية نتاع الشوكولا، والاطراف راح نديرهم بالقطايف، شوية معجون مسحه خفيفة ونحط لهم القطايف. شوفوا الشكل نتاعها البنات، خرجوا لي والله غير علامة علامة. والبنه كما قلت لكم البنات بزاف طريين طريين لدرجة حتى تقدر تكسر في يدك. شوفوا هنا البنات ما تنساوش تبارطاوش كما قلت لكم البنات، تبارطاوجيو الفيديو مع خياتكم، ما تنساوش الدعم هذاك اللي يرفع ال moral بيكم نتوما البنات. ان شاء الله راح نزيد نحط كل ما نقول نصيب الدعم، يعني راح نحط لكم الوصفة تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون نالت الاعجاب. ربي يلاقينا في ساعة الخير، دمتم اوفياء، سلام سلام.